اهلا بيكم في ساينس بايتس. انا احمد ابراهيم، والنهارده هنتكلم على تاني مثال للهوميوستاسيس. كنا متفقين ان الهوميوستاسيس معتمد على 3 حاجات: الريسبتور والكنترول سنتر والافكتور اورجن. النهارده هنتكلم على تظبيط نسبة السكر في الدم. فاللعيب معانا النهارده هو البنكرياس. البنكرياس عليه خلايا معينة بتحس نسبة السكر في الدم، هي دي الريسبتورز. خلايا على البنكرياس برضه. لو حضرتك كلت وجبة تقيلة شوية نسبة السكر في الدم هتزيد طبعا. هتحس الريسبتورز اللي على البنكرياس نسبة السكر عليت، تصحي الكنترول سنتر تقول له نسبة السكر في الدم زيادة، لازم نتصرف. فالبنكرياس يبتدي يبعت الجنود بتوعه في حتة كده في البنكرياس عاملة زي الجزيرة بيسموها ايلتس اوف لانجرهانز. فيها نوعين من الخلايا، نوع اسمه الفا ونوع اسمه بيتا. الخلايا اللي اسمها الفا بتطلع هرمون اسمه جلوكاجون، والخلايا اللي اسمها بيتا بتطلع هرمون اسمه انسولين الشهير. الانسولين هو الجندي بتاع البنكرياس لما نسبة الجلوكوز تزيد. الانسولين وظيفته ايه؟ الانسولين بدوره هيروح لخلايا الجسم يخليها تسحب الجلوكوز اللي في الدم، تاكله، تستخدمه بدل ما هو في الدم هتستخدمه، ويروح يحفز الكبد والعضلات ان هم يخزنوا بقية الجلوكوز الزيادة. بيخزنوا الجلوكوز في صورة حاجة اسمها جلايكوجين، ممكن نبقى نتكلم عليها بعدين. فطبعا بعد كل ده نسبة الجلوكوز ترجع طبيعية تاني في الدم. مين اللي هيحس بكده؟ الريسبتورز اللي على البنكرياس، تقول له ستوب، خلاص مش عايزين انسولين تاني. لو العكس حصل، لو نسبة السكر قلت قوي في الجسم، الريسبتورز هتحس برضه وتبعت للبنكرياس. فاكرين الالفا سيلز كانت بتطلع جلوكاجون، جلوكاجون يجري على الكبد يقول لها كسري لي اللي انت خزنتيه ونزليه لي تاني الدم. فالكبد تكسر الجلايكوجين وتنزل الجلوكوز تاني في الدم، وترجع نسبة الجلوكوز تعلى للطبيعي بتاعها تاني في الدم. ده كان المثال التاني للهوميوستيزيس وللنيجاتيف فيدباك ميكانيزم اللي كنا اتكلمنا عليها. حصل ستيمولس وخدنا اكشن عكس الستيمولس ده في الاتجاه، وكل ده عشان نحافظ على البيئة الداخلية بتاعت جسمنا ثابتة. لو حد عارف ايه النسبة الطبيعية بتاعت الجلوكوز في الدم قولولي في الكومنتس، ولو عجبكم الفيديو متنسوش تدوسوا على لايك وسبسكرايب وعلى زر الجرس الجميل ده عشان يجيلكم نوتيفيكيشن كل ما يبقى فيه فيديو جديد. سلام.